السلام عليكم. احنا تو نصوروا في série سبق الخير، تتعدى في نسمة ان شاء الله بعد شقان خاطر. صايرة حاجة bizarre شوي، عندي مشهد ناكل فيه كف مع عند رشا بن معاوية. من بكري المخرج يقنع فيها باش تضربني بكف ويتقول له ليه نضرب ونوجع ودرشني. من بكري هاي رشا علاش؟ ما نحبش، ما نحبش نضربك. ما تحبش تضرب. خدمة، هذه خدمة ذي. وهي ما تحبش تفهم. اخذ اليد، معناها انا معدي 180 كف مع صادق حلواس، عمل لي ارتجاج في الكايبي وما صار لي شيء باش تخاف من اليد هذه. بنتي اضرب راني. لا والله لا. صادق حلواس سيدي قد الطاولة هذه نشق عليها في الفاطر في ال tournage. اضرب اخذ l'équipe الكل واقفين ما تحبش تضرب. شنو عاود؟ وبوسه مش قم بالاشتراك في القناة وسجل إعجابك بالفيديو واترك تعليق.